اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم أحلى اخوات في الدنيا؟ وحشتوني جدا من آخر فيديو قدمته. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة تحفة جدا من أحب وألذ الوصفات اللي الكل بيعشقها. محشي الكرنب من أحب الوصفات، دايما بيكون ملك العزومات معانا. لو عندي عزومة بيكون هو طبق رئيسي معايا في العزومة. ان شاء الله هنتكلم عن تريكات وحركات بسيطة جدا هتخلي المحشي بتاعك دوت يجيب لاخر الشارع بطريقة بسيطة جدا وبتركة بسيطة بإذن الله. وأنا بعمل المحشي ده كنت لسه بخدع الصلصة بتاعت المحشي. بنتي أميرة كانت جاية من على البوابة بتقول لي أقسم بالله يا ماما ريحة الصلصة دي قلب البيت والشارع كله. طبعا طعمه ممتاز والرز بتاعه مفلفل ما شاء الله، طبعا بألف هنا وشفاء لكل اللي كل منه. يومنا سهل وبسيط. أتمنى لو أول مرة تزوروني في قناتي تنوروني بالاشتراك في القناة، وكمان تفعلوا من الجرس على الكل علشان توصل لكم كل الإشعارات الجديدة. وكمان بشكر كل الناس اللي بتدخل عندي على القناة وبتكتب لي كومنت إيجابي. جزاه الله كل خير وربنا يجعله في ميزان حسناتهم جميعا ويكبر بخواطرهم زي ما هم بيكبروا بخاطري. هنسمي الله ونصلي على سيدنا محمد زي ما متعودين مع بعض. رحت النهاردة السوق أجيب الكرنب، الأسعار غالية نار بصراحة، يعني حاجة غير متوقعة. الكرنبة ب40 جنيه، الصغيرة ب20 جنيه ما تاخدش نص كيلو رز. الطماطم ب20، لكن الخضرة اللي أسعارها ارتاحت شوية بقت الأربعة ب10. وجبت 2 كيلو طماطم، الكيلو ب20 جنيه، وجبت الكرنبتين دولت. الكرنبتين دولت مش هياخدوا معايا حوالي كيلو ونص من الرز. تمام، هبدأ كده أقطع الورق بتاع الكرنب علشان أتفادى أي حاجة موجودة في الورقة من جوه، لأن ساعات بيكون في بعض الديدان اللي هي بتكون في الزرع دي بتكون بداخل الكرنبة، فأنا بتفادى إن يكون في أي حاجة موجودة في الكرنب. حطيت مية على البوتاجاز في حلة مية بتغلي علشان أبدأ أسلق الكرنب. ما بحطش ملح في المية ولا بحط أي حاجة. الملح بيخلي الورق يتهري. طبعا في ناس بتحط ملح بتقول من طعم الورق، الورق ما بيكونش له طعم، بيطعم بالشوربة وبيطعم بالإدامة اللي انت بتسقلي المحشي. تمام، يعني ما تحطيش حاجة خالص، حط مية بس واسلقي فيها الكرنب. وهنا طبعا بدأت عملت أول كرنباية والتانية بعملها معاكم اهوت. بشيل الراس وببدأ أشيل الورق ورقة ورقة. بشيل الورقة اللي هي بتكون مندية، يعني بتكون صفرة ومقطعة من نقل الكرنب من مكان لمكان. وببدأ على طول أخد الورق اللي أنظمه كده على بعضه، وباخد كل 4 ورقات أحطهم في الحلة. ما شاء الله طريقته بسيطة وسهلة. لو انت لسه بنوتة صغيرة وأول مرة تدخلي المطبخ بالطريقة دي هتسلقي الكرنب وكمان من غير ما يتكسر منك، لأن ساعات بيكون الكرنب لسه جاي وبيكون صابح، فبيكون الورق بتاعه متشدد شوية بيكون ناشف. وهنا على طول المية غليت معايا، نزلت بورق الكرنب ما بسيبوش حوالي دقيقتين 3 على كل اتجاه كده، وببدأ أشيله على طول من المية، يعني ما بطولش عليه علشان الورقة تكون معايا ماسكة نفسها. أول ما بحس الورقة دبلت كده بقوم قلبها على طول على الاتجاه التاني، وببدأ على طول أشيلها من المية زي ما انتم شايفين كده في ايدي المقصوصة. وطبعا تخلوا بالكم علشان يعني ربنا يسترها النقطة ما تيجي على ايدكم ولا حاجة. أول ما بدأ الورق يدبل معايا بشيله كده على الغطا بتاع الحلة، وممكن تحط جنبك طبق فيه مية بيكون من الأفضل. لكن أنا هنا باخد من على الغطا وبروح على الحوض. طبعا أنا غاسلة الحوض بتاعه منضفاه، وبقوم جاية على طول نازلة بالورق بفتح عليه المية علشان أوقف عملية التسوية، وفي نفس الوقت بغسل الورقة بتفادى أي حاجة موجودة متعلقة في الورقة. ممكن تكون فيها أتربة، فيها طينة من الأرض، وأنا بسلق ما بتنزلش في مية السليق. فالحركة دي جميلة جدا وبتخلي المحشي مسكر ويكون طعمه زي العسل، وكمان بتبقى انت ضامنة نظافة وجودة الورقة بتاعة الكرنب، وكمان بوقف التسوية بتاعتها. وهنا كنت غسلت الطماطم وشلت العنق بتاعها، طبعا تحت الزهرة دي بحاول بشيلها لان طبعا كنت تكون فيها برضو حاجة، بتفادى اي حاجة موجودة فيها. وهبدأ دلوقتي اضرب الطماطم في الخلاط علشان ابدأ اعمل التغذية. وهنا كنت خلصت كمية الكرنب كلها عشان طبعا ما اطولش عليكم الفيديو.
حطيت معلقتين من السمنة، وحطيت شوية من الزيت، وخرّطت كده 3 بصلات كبار، أنتم عارفين المحشي يحب البصل، وضربت الطماطم ونزلت كمان عليها بالبهارات، ملح، كمون، فلفل أسمر، نُص معلقة من السكر وده أساسي معايا، مكعب مرقة، بهارات المحشي، ونُص معلقة من ال7 بهارات. وكمان في الوقت ده كنت جِبت اللحمة بتاعتي، طبعًا اللحمة النهارده الكبيرة ب300 جنيه، أنا جِبت نُص كيلو برضُك، قُلت إيه أعمله جنب المحشي وخلاص، لإن الأسعار الفراخ واللحمة النهارده في ارتفاع متزايد، الفراخ كمان غِليت. قُلت خلاص أجيب النُص كيلو لحمة ده، وقطّعته كده قطع متوسطة حوالي 12 قطعة، حطيت قطعة دهن في الحلة علشان سيّحتها علشان تخلّي اللحمة بتاعتي ليها نكهة كده وليها طعم جميل، وقُمت جاية نازلة باللحمة بعد ما شطفتها. أنا من الناس اللي باحب أغسل اللحمة، يعني ما ينفعش أجيبها من عند الجزار مباشرة أحطها في الحلة. وهنا طبعًا اديتها صدمة، ما قلبتهاش إلا لمّا خدت الصدمة ولونها غيّر كده، علشان ما تنزّلش السوايل اللي فيها، وكمان قطعة اللحمة تكون ناشفة. وكمان كنت في الوقت ده مجهزة لها بقى حباية من الطماطم، ورقتين لورا، وحبهان، وكمان حطّيت لها حبّتين من النقع بتاع البلح، ده بيسرّع في التسوية ما شاء الله. عندي لحمة كبيرة، عندي فراخ كوارع، أي حاجة باحط فيها حبّتين 3 من نقع البلح، البلح الناشف اللي إحنا بنفصصه في رمضان ونبِل دوّة، بيسرّع في التسوية. وحطيت شوية سكر ومكعب مرقة، مش هاحط لها ملح بقى ولا بصل ولا فلفل أسمر إلا لمّا تدخل على التسوية. وفي الوقت ده كانت خلاص ما شاء الله الصلصة معايا جهزت، غسلت الرز والخضرة ما شاء الله صفيتها أهيّة وغسلتها، وهابدأ كده أقلّب الخلطة بتاعتي الجميلة ديّة، طبعًا كانت ممتازة جدًا، وهابدأ ألِف المحشي بتاعي. طبعًا الحلة كانت صغيرة مش عارفة أقلّب فيها، ورجّعته في الطبق تاني اللي أنا هاقلّب فيه، الطبق ده كبير عن الحلة وقُلت أقلّب فيه. كمان أنا حطيت على الصلصة دي معلقة بابريكا، نسيت أقول لكم علشان تدّيني اللون جميل، الكاميرا ظالمة اللون علشان الإضاءة بتاعة الفلاش، لكن والله كانت اللون كان أحمر وكان جميل جدًا. وهنا هاخلط كل المكونات مع بعض، وهابدأ ألِف حلة المحشي بتاعتي ما شاء الله، ريحة الخضرة بقى مع الصلصة والتخديعة الجميلة ديّة، وكمان مع الرز طبعًا بادمجهم مع بعض، ما شاء الله ريحتها كانت ممتازة جدًا. وهنا خلاص كنت لفيت المحشي وعلّقت عليه، طبعًا في مقطع كده اتقطع اللي هو أنا باسقي المحشي، جِبت مكعب مرقة وشوية شوربة من بتاعة اللحمة، وقُمت جاية حاطة عليهم شوية مَيّة، حوالي كوباية مَيّة كده، ودوّبت المكعب المرقة، وحطيت معلقة من السمنة وشوية من الزيت صغيرين، حوالي معلقة عشان يخلّي المحشي بتاعي مفرفط كده، وأول ما أقلبه على الصينية ينزل على طول معايا. وطبعًا وسقيت المحشي، وأول ما خد غلوتين كده وغِلي وطّيت عليه لحد ما اتشرّب، وما شاء الله استوى وبألف هنا وشفا طبعًا لكل اللي كَل منه، ممتاز جدًا ريحة وطعم ما أقولكوش. بس بصراحة الأسعار بقت غالية جدًا عشان نكلّف النهارده أكلة زي دي، بقت بتتكلّف معانا جامد عن الأول كنا بنعملها وما كانتش بتتكلّف معانا خالص. يالّا بسم الله ما شاء الله كان طعمه ممتاز جدًا، وزي ما أنتم شايفين ما شاء الله مفلفل كده، والرز بتاعه مفلفل ومش معجّن، ما شاء الله تحفة طبعًا. لو أنتم وصلتوا معايا لحد هنا بالفيديو أتمنى ما تبخلوش عليّا بلايك جميل منكم، وكمان كومنت جميل منكم تشجعوني فيه عشان أنزّل لكم فيديوهات أكتر. وهنا خلاص كانت بقى وقت الغدا، قُلت يالّهُم يالّا إيه هو لسه سخن كده المحشي ما يتاكلش إلا وهو سخن كده، ولمّة العيلة بقى، ربنا يا رب يخلّيهم لي ويبارك لي فيهم، ويبارك لكم في أولادكم ويحفظهم لكم يا رب العالمين. وأنا خلاص كنت فرّغت بقى حلة المحشي على الصينية كده، المحشي ما بيتاكلش إلا لمّا إحنا بنفرّغه على الصينية كده، ونبدأ نهز الصينية علشان يبدأ يبرد. طبعًا أميرة وهي بتصوّرني كانت بتاكل، ما هي بتقول لي: "لأ أنا مش هاتحمّل بقى المنظر اللي أنت عاملاه لي ده بقى واللي أنا فيه والريحة اللي طالعة عليَّ." بقت تاخد من جنب الصينية وتاكل وهي بتصوّر. وفرّغت اللحمة كانت جميلة جدًا، والشوربة كانت طعمها تحفة، عصرت عليها ليمون،
وكمان هنجيب بقى شوية مخلل من بتوعنا، المخلل البسيط، الليمون التحفة ده مع الفلفل، والله طعمه كان زي العسل. طبعًا بألف هنا وشفا لكل اللي كَل منه. وهنا أنا باورّيكم الرز جميل جدًا ومفلفل، الكاميرا ظالمة اللون علشان زي ما قُلت لكم عشان الفلاش بس ضارب في الصينية، لكن المحشي أحمر وجميل جدًا. أنا حطيت 2 كيلو طماطم وكمان حاطة معلقة من البابريكا، ما شاء الله ممتاز. طبعًا أستودعكم الله الذي لا تضيع منه ودائعه، شكرًا.